السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذاك افتكر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا بسم الله الرحمن الرحيم. وكأسا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا
Ayo. ذلك اليوم الحق. Ayo. Jadi tolong فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا
Masya والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Masya Allah. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.